هيا وين هم التوانسة اللي يقولوا راهو ما عندناش فلوس باش نصرفوا على l'équipe nationale ولا باش نجيبوا مدرب اجنبي والا باش نعملوا مشروع والا باش يا اخي نحب نعرف حاجه. يا اخي الناس هذه اللي قاعدة تتطور، الدول هذه قاعدة تتطور وقاعدة كل يوم تعمل انجازات، انجازات رياضية ولا انجازات سياسية ولا انجازات اقتصادية، ولا هذه الدول راهي معروفة افقر منا. يا اخي تو كي نقولوا مثلا دولة كيما اوكرانيا، تو كي يكون منتخب اوكرانيا خير من منتخب تونس، دولة في حرب. تو كيما منتخب فلسطين، فلسطين راهي دولة محتلة، أوكرانيا راهي دولة فيها حرب. كيفاش أنت منتخبات كيما هذه خير منتخب نتاعك، ومن بعد تجي تقول أنت تقول لا راهم دول خير منا. شكون اللي خير منك؟ فهمني شكون اللي خير منك يا أخي. البرتغال خير منك يا أخي، الأوروغواي خير منك، الإكوادور خير منك، صربيا خير منك، البوسنة خير منك، أخي المكسيك خير منك يا أخي، أوكرانيا خير منك يا أخي، السنغال خير منك يا أخي، الباراغواي خير منك. فهموني، نحب نفهم، أنا نحب نفهم. هذم اللي يقولوا رانا ما عندناش فلوس باش نجيبوا مدرب أجنبي، ولا باش نشروا حاجة، ولا باش نعملوا مترو، ولا باش نشروا ال train، ولا باش نصلحوا ولا... أخي تتحسبوا أنتم الكلام هذا ما كنتش باش تحاسبوا عليه في المستقبل. هذم الجماعة اللي قبل كانوا يدافعوا على النهضة، واليوم يدافعوا على قيس سعيد، وقبلها كانوا يدافعوا على بن علي. تونس راهي أغلى من هذه الدول اللي ذكرتها، هذه الدول اللي ذكرتها كاملة تونس راهي أغنى منها. ميزانية تونس راهي وصلت 180 مليار دينار، راهي وصلت 60 مليار أورو، 60 مليار دولار في العام. تعرف أنت بميزانية كيما هذه كي يكون عندك كيما نقولوا احنا يكون عندك سياسة رشيدة، تعرف واش تعمل بيها ولا لا؟ برا شوف الدول الأخرى نهار اللي بدت واش عملت. كوريا الجنوبية هذه تحسبوها من نهارها ولت دولة متطورة، ولا تحسبوا البرازيل من نهارها ولت دولة متطورة، ولا الأرجنتين، ولا راهي ناس خدمت، راهي ناس خدمت. ما عادش تغطوا الفشل نتاعكم بالكذب. رانا فايقين بيكم، وراكم باش تحاسبوا واحد واحد.